اليوم غدا أعلمكم كيفاش كنصايبو طائرة. أولا كناخدو ورقة هي نديرو لها بحال هكا، هي ورقة نديرها هكا الطرف الآخر نديرو بحال هكا، هاهو الطرف الآخر درنا ليه بحال هكا كنديرو هكا. هي شوف باش كنديرو هكا، هاهو كنديرو بحال هكا، كنشدو الطرف الاخر كنديرو ليه هكا. هي كناخدو الطرف الصغير اللي كاين هنايا كنطلعوه بحال هكا. هي كنديرو هادي هكا على هاد الشكل، هي كنديرو هادي كنديرو هادي بحال هكا، كنديرو بحال هكا. هو هذا درنا ليه هكا كما كتشوفوا، او هذا درنا ليه هكا، الاخر تا هو كنديرو ليه بحال هكا. وهذا كنهبطوه كنديرو ليه هكا، هانتوما تشوفوا بحال هكا بحال هكا. والاخر تا هو نديرو بحال هذا، ها هو بحالو. ها هو هذا، ها هو هذا تا هو كنحلوها الطيارة بحال هكا، كنديروه الطارق بحال هكا، هذا بحال هكا. وها هو الشكل ديالو، ها هو كيفاش غادي يكون عندكم. وكنتمنى لكم حظ سعيد وتكونوا دوزتوا اوقات ممتعة مع هذا. ولكن إذا بغيتوا بزاف الحلقات، مزيد من الحلقات، فقط ديروا ابوني وسبسكرايب ولايك. باي باي، مع السلامة.